اهلا وسهلا بيكم في قناة يويو كروشيه. فيديو النهاردة لكلوك كروشيه سليبر بتصميم جديد سهل وبسيط جدا للمبتدئين، خطير في اللبس. هنشتغلوا مع بعض خطوة بخطوة، تقدري تنفذي الموديل ده لأي مقاس. أتمنى يعجبكم والشرح يكون سهل وواضح. ما تنسوش قبل ما نبدأ لايك للفيديو وشير علشان غيركم كمان يستفيد. يلا بينا نبدأ نشوف الخيط المستخدم، رقم الإبرة المناسب وخطوات العمل. بالنسبة لي الخيط المستخدم هستخدم خيوط إليزا باتيك، خيط صوف فتلته سميكة إلى حد ما، وهشتغل مع الخيط ده بإبرة كروشيه مقاس 4 مليمتر. الموديل ده مقاس 38 و39، وكمية الخيط المستخدمة 90 جرام فقط. أول حاجة هبدأ أمسك طرف الخيط وهشتغل عقدة البداية. بعد كده هبدأ بأربع سلاسل، سلسلة 2 3 4. بعد كده هروح عند أول سلسلة أنا بدأت فيها، هدخل فيها في الضلع الأمامي وهسحب الخيط وهطلع من السلسلة ومن الحلقة اللي على الإبرة، وأنا كده اتشكل معايا حلقة صغيرة. الحلقة دي اللي هشتغل فيها الغرز بتاعتي. أول حاجة هبدأ أرتفع سلسلة وبدخل جوه الحلقة دي وبشتغل غرزة حشو، تبقى دي أول غرزة معايا. تمام. في نفس الحلقة بشتغل غرزة الحشو التانية، في نفس الحلقة غرزة الحشو التالتة، والغرزة الرابعة، الخامسة، الستة، السبعة، التامنة، التاسعة، واخر غرزة معايا هشتغلها غرزة الحشو رقم 10. انا كده اشتغلت 10 من غرزة الحشو. طرف الخيط الصغير ده ببدأ ان انا اشده بالشكل ده علشان اضيق الحلقة اللي في الوسط. تمام. بعد كده بدخل في اول غرزة تحت الضلعين وبسحب الخيط وبشتغل غرزة منزلقة. بعد كده برتفع سلسلة وبدخل في نفس المكان وبسحب الخيط وبشتغل اول غرزة حشو، والدور التاني ببدأ اشتغل تزايد في كل الغرز. كده انا اشتغلت اول غرزة، وفي نفس المكان بشتغل الغرزة التانية، الغرزة اللي وراها بدخل فيها وبشتغل 2 حشو في نفس المكان. في الغرزة التالتة بشتغل 2 حشو في نفس المكان. الغرزة الرابعة 2 حشو في نفس المكان، وهكذا كل غرزة بتقابلني بدخل فيها وبشتغل 2 حشو لنهاية الدور. وصلت لنهاية الدور واخر غرزة معايا بدخل فيها وبشتغل 2 حشو في نفس المكان. تمام. بعد كده بقفل الدور بتاعي. في اول غرزة انا بدأت بيها بدخل تحت الضلعين وبشتغل غرزة منزلقة بالشكل ده. تمام. بعد كده بنبدأ الدور الثالث، والدور الثالث التزايد فيه بيكون غرزة وبعد كده غرزتين، غرزة وغرزتين. تمام. برتفع سلسلة وبدخل في نفس المكان في أول غرزة معايا وبشتغل غرزة حشو، وبعد كده الغرزة اللي وراها بشتغل فيها تزايد 2 حشو في نفس المكان. الغرزة اللي بعدها بشتغل غرزة حشو واحدة بس، والغرزة اللي وراها بشتغل 2 حشو في نفس المكان. الغرزة اللي بعدها بشتغل فيها غرزة حشو واحدة بس، والغرزة اللي وراها بشتغل فيها 2 حشو في نفس المكان، واحد في نفس المكان الغرزة التانية،
وبفضل ماشية بنفس الطريقة، غرزة غرزتين غرزة غرزتين لحد نهاية الدور. أنا عندي كده الدور الأول 10 غرز، الدور التاني 20، وهيبقى الدور التالت عدد الغرز فيه 30 غرزة. وصلت لنهاية الدور وآخر غرزة معايا ببدأ أشتغل فيها تزايد 2 غرزة حشو في نفس المكان، وكده عدد الغرز معايا 30 غرزة. تمام. ببدأ أقفل منزلقة في أول غرزة أنا بدأت بيها بالشكل ده كده. تمام. الدور الرابع بيكون التزايد كالتالي: برتفع سلسلة وفي نفس المكان بشتغل غرزة حشو، وبعد كده الغرزة اللي بعدها غرزة حشو واحدة بس، والغرزة اللي وراها ببدأ أشتغل فيها تزايد 2 حشو في نفس المكان، 1 2. يبقى التزايد بتاعي في الغرزة التالتة. يبقى الدور الرابع التزايد في الغرزة التالتة. الغرزة اللي وراها بشتغل حشو واحدة بس، الغرزة اللي بعدها حشو واحدة بس، وبعد كده الغرزة التالتة بشتغل فيها تزايد، وهكذا ببدأ أكرر غرزة واحدة واللي بعدها غرزة واحدة، وبعد كده ببدأ أشتغل غرزتين، 1 في نفس المكان الغرزة التانية. بفضل ماشية بنفس الطريقة دي، غرزة غرزة غرزتين غرزة غرزة غرزتين لحد نهاية الدور، وعدد الغرز في الدور الرابع هيكون 40. أنا كده وصلت لنهاية الدور الرابع، وآخر حاجة اشتغلتها 2 حشو في آخر غرزة، وبعد كده هقفل بمنزلقة في أول غرزة أنا بدأت بيها بالشكل ده. تمام. بعد كده الدور الخامس أنا هشتغل، وده هيبقى آخر دور معايا، أنا كده وصلت للمقاس المناسب. هشتغل الدور الخامس بدون أي تزايد. تمام. وما نخافش، الشغل مش هيضيق معانا ولا أي حاجة. هرتفع سلسلة وفي نفس المكان هشتغل حشو، وبعد كده كل غرزة بتقابلني بشتغل فيها غرزة حشو واحدة بس بدون أي تزايد. بالشكل ده كده، وبكمل لحد نهاية الدور. وصلت لنهاية الدور الخامس، وزي ما انتوا شايفين كده الشغل بتاعنا وصلت خلاص للمقاس اللي انا محتاجاه، وهنبدأ ننهي الدور بتاعنا بشكل كويس. كل اللي انا هعمله ان انا هبدأ اقص الخيط وهسحب، وهبدأ امسك طرف الخيط وهلضم الخيط في الابرة. انا هنا لضمت الخيط في الابرة، وهبدأ ادخل في اخر غرزة معايا او اول غرزة انا بدأت بيها تحت الضلعين، بدخل بالشكل ده وبسحب الخيط بتاعي وبدخل في اخر غرزة من المنتصف، وباخد اللفة اللي تحت معايا. تمام. وبسحب وبظبط السلسلة اللي انا نهيت بيها الشغل بالشكل ده. تمام. بعد كده من الظهر هنبدأ ننظف الخيط الزيادة، ببدأ أدخل من تحت الغرز بالشكل ده وبداري طرف الخيط. أنا كده داريت طرف الخيط، وببدأ أقص الخيط بالشكل ده كده. تمام. وعايزة أقول لكم برضو مقاس الدايرة ديت. أنا كده لما أجي أقيس الدايرة هلاقيها 8 سنتي. نبدأ دلوقتي نشتغل النعل بأسهل طريقة. أنا هشتغل بشكل مستطيل عادي، لكن تقدري تشتغلي بشكل بيضاوي زي ما تحبي. هنشتغل بأسهل طريقة اللي هي الشكل المستطيل. أول حاجة هبدأ أشتغل سلسلة البداية، وبعد كده هبدأ ب10 سلاسل: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
تمام. بعد كده هبدأ افوت سلسلة وبدخل في السلسلة اللي بعدها بشتغل حشو، السلسلة اللي وراها بشتغل حشو، السلسلة اللي بعدها حشو. كل سلسلة بتقابلني بدخل فيها وبشتغل بغرزة الحشو لحد لما بوصل لآخر سلسلة معايا. أنا كده وصلت لآخر سلسلة، وأنا كده عدد الغرز معايا 9 من غرزة الحشو، نتيجة إن أنا بدأت ب10 سلاسل. بعد كده برتفع سلسلة، بدير الشغل الناحية التانية، سلسلة الارتفاع مش باجي جنبها، وبدخل في أول غرزة وبشتغل حشو، الغرزة اللي بعدها حشو، كده 2، واللي بعدها الغرزة التالتة، الرابعة، الخامسة، الستة، السبعة، التامنة، وآخر غرزة معايا اللي هي الغرزة رقم 10، الغرزة رقم 9. تمام. بدخل تحت الضلعين كده وبشتغل الغرزة رقم 9 بالشكل ده. بعد كده برتفع سلسلة، بدير الشغل الناحية التانية، سلسلة الارتفاع مش باجي جنبها، وبدخل في أول غرزة وبشتغل حشو. كل غرزة بتقابلني بدخل فيها بالشكل ده، بشتغل بغرزة الحشو. أنا كده برضو عندي 9 غرز في كل دور. وصلت لآخر غرزة اهي اللي هي قبل اللفة دي على طول، وبدخل تحت الضلعين وبسحب الخيط وبشتغل حشو. برتفع سلسلة، بدير الشغل الناحية التانية، سلسلة الارتفاع مش باجي جنبها، وبدخل في أول غرزة وبشتغل حشو، الغرزة اللي وراها، الغرزة اللي بعدها، وبكمل بغرزة الحشو لنهاية الدور، وبرتفع بالأسطر لحد لما أوصل لطول النعل اللي أنا محتاجاه. ارتفعت بالأسطر واشتغلت 34 سطر، ووصلت للمقاس اللي أنا محتاجاه لطول النعل، وأنا وصلت كده لمقاس 20 سنتي. طبعا تقدري تزودي أو تقللي على حسب المقاس اللي بتشتغلي عليه. تمام. الخطوة اللي بعد كده هنبدأ نشتغل بغرزة الحشو داير ما يدور حوالين القطعة بتاعتنا. فأول حاجة هبدأ ارتفع سلسلة، وهبدأ كل سطر هشتغل قدامه غرزة حشو. فبدخل كده في أول سطر معايا وبشتغل غرزة حشو، وأنا هنا عندي سطر حلقات أهو بدخل فيه وبشتغل حشو، والسطر ده بدخل بشتغل حشو، وعندي هنا سطر الحلقات بدخل فيه وبشتغل حشو، السطر اللي بعديه السطر ده بدخل وبشتغل حشو، سطر الحلقات بدخل بشتغل حشو، وهكذا كل سطر بشتغل قدامه غرزة حشو لحد لما بوصل للجزء ده. كملت بغرزة الحشو، وصلت للجزء ده كده، واخر غرزة هنا اخر سطر اللي هو سطر الحلقات بدخل فيه وبشتغل حشو. بعد كده ببدأ هنا كل غرزة بتقابلني بدخل فيها وبشتغل غرزة حشو بالشكل ده. عندي هنا غرز اهي، كل غرزة بشتغل فيها غرزة حشو. وصلت لآخر غرزة بدخل وبشتغل حشو بالشكل ده. بعد كده باخد انا طرف الخيط معايا
وبداريه تحت الغرز، وبروح لسطر الحلقات وبدخل بشتغل حشو، وبعد كده السطر اللي بعديه حشو، سطر الحلقات بدخل وبشتغل حشو، السطر اللي بعديه سطر الحلقات، وبفضل مكملة بغرزة الحشو بالشكل ده داير ما يدور، وباخد طرف الخيط معايا وبداريه تحت الغرز لحد لما بوصل للجزء ده. وصلت لي الجزء دوت الاخر غرزة اشتغلتها اللي هو سطر الحلقات. تمام. وهبدأ هنا كل غرزة بتقابلني بدخل فيها عادي خالص وبشتغل بغرزة الحشو. بفضل ماشية بالشكل ده لحد لما بوصل لأول غرزة أنا بدأت بيها. أنا كده وصلت لأول غرزة، شايفين دي سلسلة الارتفاع ودي أول غرزة معايا، فبدخل فيها تحت الضلعين كده وبشتغل غرزة منزلقة. بعد كده أنا هبدأ أشتغل بغرزة العمود، فهبدأ أرتفع بثلاث سلاسل بحسبهم غرزة عمود، وهبدأ أشتغل أعمدة ولكن في اللفة الخلفية من الغرز. تمام. فأنا هروح لأول غرزة معايا تحت اللفة الخلفية وبسحب الخيط وبشتغل عمود، والغرزة اللي وراها بدخل في اللفة الخلفية وبشتغل عمود، الغرزة اللي بعدها بدخل في اللفة الخلفية وبشتغل عمود، وهكذا بالشكل ده. كل غرزة بتقابلني بدخل في اللفة الخلفية وبشتغل بغرزة العمود، وبفضل مكملة بدون اي تزايد داير ما يدور لحد لما بوصل للمكان اللي انا بدأت منه. فضلت ماشية داير ما يدور بغرزة العمود بالشكل ده كده، وصلت لنهاية الدور. اخر غرزة عمود اهي اشتغلتها، وبعد كده هبدأ اقفل بمنزلقة في السلسلة التالتة. تمام. هنبدأ دلوقتي نشتغل بغرزة العمود الأمامي والعمود الخلفي. فكل اللي أنا هعمله إن أنا هبدأ أرتفع سلسلة وهبدأ أدخل من تحت العمود من تحت الثلاث سلاسل، وهسحب الخيط. عندي حلقتين بلف وبطلع من الحلقتين كده كأني أنا اشتغلت غرزة حشو أمامية، وبعد كده هرتفع سلسلة يبقى ده كأنه كده عمود أمامي. بعد كده بروح على العمود اللي بعده وبشتغل عمود خلفي. خلفي يعني الإبرة من ظهر الشغل، وببدأ أدخل كده العمود بيبقى تحت والإبرة بتبقى فوق بالشكل ده، وبسحب الخيط وبطلع من حلقتين في حلقتين. أنا كده اشتغلت عمود خلفي. بعد كده هشتغل عمود أمامي. ادي غرزة العمود أمامي يعني الإبرة قدام الشغل، وبدخل من تحت العمود بسحب الخيط وبطلع من حلقتين في حلقتين. تمام. بعد كده عمود خلفي. خلفي يعني الإبرة من ظهر الشغل، وبدخل كده تبقى الإبرة فوق والعمود هو اللي تحت، وبسحب الخيط وبطلع من حلقتين في حلقتين. بعد كده بشتغل عمود أمامي من قدام الشغل، وبطلع من حلقتين في حلقتين. بعد كده عمود خلفي، واللي بعديه عمود أمامي، واللي بعده عمود خلفي.
وهكذا بالتبادل، عمود أمامي عمود خلفي لحد نهاية الدور. فضلت مكملة، وصلت لنهاية الدور، وده كده الشكل اللي أنا حصلت عليه. تمام. آخر حاجة هنا اشتغلتها عمود أمامي واتبقالي غرزة، فهشتغل فيها عمود خلفي بالشكل ده، وهنبدأ ننهي الدور مع بعض. أنا هنا عندي عمود أمامي بتجاهله خالص وبروح من بعديه هنا وبسحب الخيط وبشتغل منزلقة بالشكل ده. بعد كده برتفع سلسلة وبدخل من تحت العمود الأمامي وبسحب الخيط، بشتغل غرزة حشو أمامية، وبعد كده سلسلة فوق العمود الأمامي اشتغلت عمود أمامي. تمام. بعد كده عندي هنا عمود خلفي، فهشتغل فوقيه عمود خلفي، الإبرة من ظهر الشغل وبدخل كده. تمام. وبسحب الخيط وبشتغل عمود خلفي. بعد كده عندي هنا عمود أمامي، فبشتغل عمود أمامي من تحت العمود وبسحب الخيط وبشتغل عمود أمامي. بعد كده هنا عمود خلفي، عمود خلفي يعني الإبرة من ظهر الشغل وبشتغل عمود خلفي. عمود أمامي، الإبرة قدام الشغل وبدخل من تحت العمود وبشتغل عمود أمامي. وهكذا كل اللي أنا بعمله، عندي عمود خلفي بشتغل فوقيه عمود خلفي، عمود أمامي بشتغل فوقيه عمود أمامي لنهاية الدور. وصلت لنهاية الدور وأنا كده اشتغلت 3 سطور. آخر حاجة اشتغلتها عمود أمامي، وبعد كده هبدأ أشتغل عمود خلفي، وهنبدأ ننهي الدور مع بعض. فبدخل في الفراغ وبسحب الخيط، بشتغل منزلقة، وبعد كده سلسلة واحدة وبقص الخيط. هننضف الخيط الزيادة وندريه تحت الغرز من جوه الشغل. وقبل ما نشبك القطع علشان تكون سهلة معانا، هنبدأ ان احنا نطرزها الاول. تمام. فكل اللي انا هعمله ان انا هستخدم خيط صوف باللون الاسود، فتلة متوسطة السمك وبإبرة التنظيف، وهنبدأ نطرزها. فانا هبدأ في السطر ده كده. تمام. هنبدأ ندخل بالخيط، وبعد كده بدخل في الغرزة اللي بعدها، طريقة الخياطة العادية خالص زي ما انتوا شايفين كده. بنبدأ ان احنا نعمل الابتسامة. من تحت بالإبرة باخد غرزة لحد فوق بالشكل ده. وبفضل ماشية لحد لما بخلص الجزء ده الابتسامة كلها. انا كده خلصت الابتسامة زي ما انتوا شايفين، وانا هبدأ خلاص انضف الخيط الزيادة من ظهر الشغل. بدخل كده تحت الغرز وبقص الخيط، والطرف الاولاني انا نضفته بنفس الطريقة دي. تمام. هنبدأ دلوقتي بنفس الخيط هنبدأ نركب العيون. فانا هستخدم اللولي باللون الاسود، وممكن العيون المتحركة، وممكن تطرزيها بالخيط الاسمر عادي لو مش متوافر عندك. فانا هثبت العيون، هنحدد مكانها بالإبرة،
احنا كده ثبتنا العيون كويس جدا زي ما انتوا شايفين. تمام. وهبدأ انضف الخيط الزيادة من الظهر. ببدأ ادخل كده من تحت الغرز، وده كده شكل الشغل من قدام زي ما انتوا شايفين. تمام. هنبدأ بقى الخطوة الجاية، هنبدأ ان احنا نثبتها. تمام. فانا هستخدم الماركر. انا كده ثبتها بالماركر، وهنبدأ ان احنا بالإبرة، وهنبدأ ان احنا نشبكهم ببعض بغرزة الحشو. فببدأ اسحب الخيط وبطلع من الطرفين بالشكل ده، برتفع سلسلة، بروح للغرزة اللي بعدها والغرزة المقابلة ليها، وبسحب الخيط وبشتغل حشو. بروح للغرزة اللي بعدها والغرزة المقابلة، وبسحب الخيط وبشتغل حشو. الغرزة اللي بعدها والغرزة المقابلة، وبسحب الخيط منهم هما الاتنين وبشتغل حشو. بلف وبطلع من الحلقتين. ببدأ أشيل الماركر، بدخل في الغرزة اللي وراها والغرزة المقابلة ليها، وبسحب الخيط وبشتغل حشو. الغرزة اللي بعدها والغرزة المقابلة، وبسحب وبشتغل حشو، وهكذا بفضل ماشية. بفضل ماشية بالشكل ده كده داير ما يدور لحد لما اوصل هنا. انا كده شبكت الجزء ده كله بالشكل ده، وهبدأ اشتغل سلسلة وهقص الخيط. هنضف الخيط الزيادة. بعد ما نضفت الخيط الزيادة هنبدأ ان احنا، انا هنا عديت عدد الغرز عندي 13، وفي المنتصف بالظبط هنا حطيت ماركر. تمام. في المنتصف. بعد كده انا هبدأ اتجاهل الجزء ده، هتجاهل 7 غرز، 1 2 3 4 5 6، وفي الغرزة رقم 7 هبدأ ادخل فيها بالشكل ده. تمام. هبدأ اسحب الخيط وهشتغل عادي خالص بغرزة العمود، مش هكمل بليسي، هشتغل بغرزة العمود. برتفع ب3 سلاسل، بحسبهم اول عمود معايا، وبروح على الغرزة اللي بعدها وبشتغل عمود، الغرزة اللي وراها عمود، وهكذا بفضل مكملة بغرزة العمود بالشكل ده. تمام. لحد لما بوصل للجزء ده اللي هو قصاد الغرزة دي بالظبط هنا. فضلت مكملة بغرزة العمود ووصلت للجهة التانية، ونفس عدد الغرز اللي سبتها هنا هو نفس عدد الغرز، 7 غرز. تمام. بعد كده مباشرة هبدأ أشتغل 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. تمام. وهاجي هنا في المنتصف في المكان اللي فيه العلامة هبدأ أشيل الماركر، وببدأ أدخل هنا وبسحب الخيط وبشتغل حشو بالشكل ده. تمام. بعد كده ببدأ أشتغل 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7، ومباشرة ببدأ أروح عند ال3 سلاسل، وفي السلسلة التالتة
بدخل وبسحب الخيط وبشتغل غرزة منزلقة، وده كده الشكل اللي احنا حصلنا عليه. تمام. بعد كده ببدأ اشتغل بغرزة العمود، ولكن الدور ده هنبدأ نشتغل فيه تناقص شوية. تمام. فهبدأ ارتفع ب3 سلاسل بحسبهم غرزة عمود، بلف الخيط على الإبرة وبدخل هنا في العمود التاني وبشتغل عمود، والعمود التالت والعمود الرابع. أنا كده اشتغلت 4. بعد كده عندي الخامس والسادس ببدأ أشتغل فيهم تناقص، بدخل كده وبسحب، بطلع من حلقتين بسيب حلقتين، بلف الخيط وبروح على الغرزة اللي وراها وبطلع من حلقتين بس. كده عندي 3 حلقات، بلف وبسحب وبطلع من ال3 حلقات كده الغرزتين، خليتهم غرزة واحدة، وبفضل ماشية بنفس طريقة التناقص. هبدأ أشتغل 4 عمود، بروح على الغرزة اللي بعدها وبشتغل عمود، 1 2 3 4. وبعد كده ال5 وال6 ببدأ أشتغل فيهم تناقص بنفس الطريقة، بسحب وبطلع من حلقتين بسيب حلقتين، بلف الخيط بروح على الغرزة اللي بعدها بسحب وبطلع من حلقتين بس. بعد كده بطلع من ال3 حلقات مع بعض كده الغرزتين، خليتهم غرزة. بفضل ماشية بنفس الطريقة، 4 عمود، 1 2 3 4. وبعد كده في ال5 وال6 تناقص. بسحب وبطلع من ال3 حلقات بالشكل ده، وبفضل ماشية ومكملة بنفس الطريقة دي لحد لما اوصل لآخر عمود هنا معايا. فضلت مكملة بغرزة العمود، وصلت لنهاية الدور. آخر حاجة اشتغلتها من بعد التناقص 4 أعمدة، واتبقالي غرزتين هبدأ اشتغل فيهم تناقص بنفس الطريقة بالشكل ده. تمام. بعد كده هبدأ ارتفع ب3 سلاسل بحسبهم اول غرزة عمود، بضير الشغل الناحية التانية وبفوت بقى غرزة التناقص دي، مش بشتغل فيها، وبروح هنا عند العمود مباشرة بدخل وبشتغل غرزة عمود. ادي عمود 2 3 4، وهنبدأ نكرر التناقص تاني. تمام. بروح على الغرزة اللي بعدها واللي وراها وببدأ اشتغل تناقص في الغرزة ال5 وال6. تمام. بروح على الغرزة اللي بعدها وبشتغل 4 عمود، 1 2 3 4، وببدأ اشتغل تناقص في ال5 وال6. وبكرر الشغل بتاعي بنفس الطريقة لحد نهاية الدور. فضلت مكملة، وصلت لنهاية الدور، وانا كده اشتغلت سطرين تناقص، وهبدأ بعد كده خلاص اوقف تناقص. انا كده ملاحظة ان الشغل بتاعي شكله كويس، فهبدأ اوقف تناقص وهبدأ اشتغل عادي خالص. برتفع ب3 سلاسل بحسبهم غرزة عمود، وكل غرزة بتقابلني بشتغل فيها غرزة عمود واحدة بس بدون اي تناقص. هكمل لحد نهاية الدور، وهرتفع بالأسطر للمقاس المناسب. أنا كده وصلت لنهاية الدور واشتغلت 4 سطور، 1 2 3 4، وخلاص
هبدأ اشتغل سلسلة واحدة وهقص الخيط. هنضف الخيط الزيادة وداريه تحت الغرز، وهبدأ استخدم زرار. تمام، وهبدأ احط الزرار وهثبته في الجهة دي. تمام، بالخيط والإبرة العاديين خالص، وهبدأ اثبت الزرار. احنا كده انتهينا من تثبيت الزرار، وهتبقى العروة بتاعتها اللي هو عند الثلاث سلاسل هنا، الفراغ ده اللي هو بين الثلاث سلاسل واول عمود دي هتبقى العروة. تمام، ودلوقتي هوريكم شكله في اللبس. وده الشكل النهائي للسليبر بتاعنا في اللبس. اتمنى فيديو النهاردة يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا منه. ما تنسوش تشتركوا بالقناة، لايك وشير للفيديو. ودلوقتي هتظهر قدامكم على الشاشة مجموعة من اللكاليك موديلات بتصاميم مختلفة لو حابة تستعيني بيها بعد كده. بشكركم جدا جدا للمتابعة، وإلى اللقاء في فيديو جديد.